السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في مطبخ نوني مع يوم جديد وأكلة جديدة. هنعمل النهاردة السمك الكشر. يلا بينا نشوف هنعمل ازاي. أول حاجة جبت كيلو سمك من سمك كشر ونضفته كويس زي ما انتم شايفين، وهبدأ أتبله. بولة ونحط فيها كل التتبيلات بتاعتنا، معلقة ثوم ومعلقة من هريسة الفلفل، هنحط جميع البهارات: ملح، كمون، بابريكا، كركم، كل الحاجات دي هنحطها. ونجيب عصير ليمون وهنضيفه ليمونتين كبار كده ونعصرهم ونحطهم على التتبيله، ومعلقه خل صغيره، وهنقلبهم مع بعض. وبعد كده هنجيب السمك وهنحطه التتبيله جواه ومن بره ومن جوه عشان يتملح كله جوه وبره. هنا السمك كده شوف شكلها حلوه ازاي، ومتبلاها من جوه ومن بره ومنضفاها برضو، والخياشيم لازم تتنضف. طبعا احنا السمك ده بيتشيل القشر بتاعه، القشور بتاعته. هنا البوله دي صغيره هنحطه في طبق احسن. جبت طبق وهحط فيها عشان دي طلعت صغيره عليهم. اهي عملت السمك كله. الخل والليمون بيديله طبعا بيمنع الزفاره، والكركم والبابريكا بتدي اللون الاصفر والاحمر دولت مع بعض، يعني زي ما انتم شايفين كده اللون اصفر محمر. هنسيبهم بقى في التتبيله دي لمده نص ساعه على لحد ما تبداي تحضري في الرز بتاع السمك. فهنسيبهم كده في التتبيله شويه حبه حلوين عشان يتبل كله منها، السمك يتبل كله. وبصلايه قطعتها شرايح. نعمل بقى البطانه بتاعه اللي هنحطها تحت السمك: بصل، بطاطس، طماطم، ليمون، فلفل، كل ده بنحطه تحت السمك. دي كده البطاطس متقطعه كده رفيعه، مش تخينه زي ما انتم شايفين، رفيعه كده، ما هياش تخينه عشان هي بس تستوي بسرعه، لان السمك هيستوي بسرعه، فالبطاطس ما تبقاش مستويه، لازم تبقى مستويه معاكي، فتقطعيها رفيعه رقيقه عشان تستوي. احنا مش هنحط تاني اي بهارات او اي توابل، احنا خلاص هنستكفي بالتتبيله بتاعتنا بتاعت السمك اللي احنا متبلينها فيها. بس كده سويتهم عشان تبقى البطاطس كلها تبقى على الصينيه وتستوي بسرعه. وبعد كده هحط شرايح الطماطم فوق البطاطس كده، تقطعي شرايح كده وحلقات برضو رفيعه مش تخينه. وتبقي جايبه برضو فلفل كده حراق مقطعاه شرايح حلقات برضو، وتحطيها تضيفيها عليها على التتبيله دي. خلاص كده حطينا كل الفلفل. بعد كده هجيب السمك وهنرصه فوق البطاطس، وهجيب شوية بقدونس وحطهم على وش السمك من فوق. وربع كوباية زيت.
ده شكلها النهائي بعد ما حطينا الزيت وكل حاجة. احطها في الفرن، وده بعد ما خرجت من الفرن بقت بالشكل ده. يا رب يعجبكم. من مطبخ نوني، بالهنا والشفا. باي باي.